خوتنا السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يعني كي دايرين مع الصحة؟ كنشكركم بزاف على المتابعة. شكرا خوتنا المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب. نجي تشوفوا معنا الأثمنة خوتي ديال الخروف والنجمة الوالدة والخروف إن شاء الله. الجميع. خويا السلام عليكم، شنو عطاوك هاد النعيجة أخويا؟ 55,000 ريال. الله يسخر أخويا. بين لي ديك الوجيه ديالها الله يحفظك، الله يسترك، الله يرحم الوالدين. شكرا اخويا. طو 5 عندها ذكر انتوا. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. طو 55. والبيع ديالها المرضي؟ البيع ديالها 80. الله يسخر اخويا، اللهم بارك، الله يجيب لك التيسير. يسخر اللهم بارك اخويا، يسخر. الشريف ديالي السلام عليكم، الله يعاونكم استاذ بخير. شحال عطاوك في هذا الخير اخويا؟ 72,000. 72. الله يسخر. رباع ياك؟ الله يسخر اخويا، اللهم بارك. والبيع ديالو المرضي؟ كنقولوا 80 اللي جابها. 80. الله يسخر لك اخويا، اللهم بارك. تيقول 4000 درهم. اللهم بارك اخويا، الله يجيب التيسير اخويا، الله يسخر. خويا السلام عليكم، الله يعاونك اخويا. شحال عطاك في هاد 46,000 ريال. اسنا الحليب ياك؟ شحال قلتي لهم البيع ديالو؟ 60. الله يسخر. 60,000 ريال. اسنا الحليب اخويا، عطاو 46. وسي الخير بالله ان شاء الله، اللهم بارك، الله يسخر اخويا. شحال ديتي هاد الخير اخويا؟ شحال ديتي؟ ديالك شحال تتبيعو؟ 80,000 ريال. قطعتيه ب 100. الله يسخر. رباعي ولا سداسي ولا؟ تيزرك. الله يسخر اخويا، اللهم بارك. 4000 درهم تيطلب 100,000 ريال. الله يسخر. خير تكون مولانا، خير ديال سيدي. الله يسخر اخويا، اللهم بارك. نتوجدوا الخميس عين توجدك، الله يجيب لكم التيسير اخويا. خويا السلام عليكم، الله يعاونك اخويا. شنو عطاوك في هاد الحوليه؟ 52. شحال قلتي لهم الثمن ديالو؟ هما 60. 60. الله يسخر. عطاو 52 تيطلب 3000 درهم. الله يجيب التيسير اخويا. شحال عطاوك داك الخير اخويا؟ الرئيس الله يعاونك خويا، الله يعاونك. شحال عطاوك هاد الحوليه اخويا؟ 77. الله يسخر اخويا. عطاو 77,000 ريال. اللهم بارك. اسنا الحليب؟ اثنين. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. جيب التيسير. شحال قطعتي لهم اخويا؟ 90,000 ريال. عطاو 77 قطعهم 90. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير، الله يجيب التيسير اخويا، الله يعاونك. السلام الرئيس، الله يعاونك. عطاوك هذا الخير هذا؟ والسلام عليكم. نعم، شحال عطاوك في هاد البركة اخويا؟ 190 اخويا. 190 فيهم 4. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. شحال قلتي لهم الثمن ديالهم؟ مليون. مليون. الله يسخر. اتوكل على الله عمي الحاج، الله يجيب التيسير. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. شريف ديال السلام، شنو عطاوك في هاد البركة اخويا؟ 51,000 ريال. الله يسخر اخويا. شحال قلتي لهم الثمن ديالهم؟ 56. الله يسخر. اسنا الحليب ياك؟ الله يسخر اخويا. والله يعاونك المرضي. شحال عطاوك في هاد البركة اخويا؟ 61,000 ريال. الله يسخر اخويا، الله يسخر. والبيع ديالهم الحبيب قلتي لهم؟ 70,000 ريال. الله يسخر لهم، اللهم بارك، الله يسخر لهم. 70,000 ريال. تواجدوا في الخميس عين توجدت الخير موجود. الله يسخر لهم، اللهم بارك. السلام عليكم، الله يعاونكم اخويا، الله يجيب لكم التيسير. شحال عطاكم في هاد البركة اخويا؟ 50 اخويا. 50,000 ريال. الله يسخر. خرفان برقيين عطاو 50,000 ريال. شحال قلتي لهم الثمن ديالهم الحبيب؟ ما كرهناش 56 58. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير، اللهم بارك. الله يسخر. خرفان برقيين مزيانين، اللهم بارك. الله يسخر لكم اخوتي، الله يجيب لكم. خرفان برقيين مزيانين. الشريف ديالي الله يعاونك. شنو عطاوك ديك البركة اخويا؟ عطاوك 54. عطاوك ديك 54 وهذاك؟ الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. هذاك 54 الاخر. الله يجيب لك التيسير اخويا، اللهم بارك، الله يسخر اخويا. خويا الله يعاونك المرضى. شحال عطاوك هاد البركة اخويا؟ 45,000 ريال. الله يبارك. الله يسخر اخويا. صوري اخر. شحال قلتي لهم الثمن احبيب؟ 48. الله يسخر اخويا. يسنا حليب كلها. الله يسخر اخويا. مليحة. ممكن تعطيني رقم التليفون ديالك الى ها؟ ياك. الله يسخر لك اخو، الله يجيب لك التيسير، الله يبارك، الله يسر لك الامور، الله يعاونكم اخو. خويا الخير ربي هنا، كاين الخير ديال الاسبوع، كاين ديال اي حاجة اللي بغى شي حاجة راه المهم. جوج خميس عين توجطاس، هذا تيقولوا فيه 5000 درهم. الله يسخر الجميع، الله يجيب التيسير. شوفوا هذاك الزعر. الوالد الله يعاونك، الله يسخر لك. كي داير مع الصحة مزيان؟ انت بخير؟ اش عطاك داك الخير عمي؟ هذاك اللي مليح 96. تعجبني بالمليح تبارك الله عليك. ما عندي ما نسالك لا في القرية ولا في اي بلاصة. الله يسخرك. عطاو 96 اخو، خير ربي، اللهم بارك. الله يسخر اخو، الله يسخر، الله يسخر. شحال قلتي لهم البيع ديالو؟ 110. الله يسخر عمي، الله يجيب لك التيسير اخو. والسن ديالو شحال دايرة العموم؟ 2. الله يسخر عمي، الله يتسهل، الله يسخر اخو. وشحال قلتي لهم البيع ديالو الحبيب؟ عطانا ب 100 اخويا. 100 102. الله يسخر اخو، الله يجيب التيسير. خويا الله يعاونكم اخو. شنو عطاوكم اخو في هاد البركة؟ الثمن ديالو كاين ديال 120، كاين ديال 130. كاين اللي عطاه 6000 درهم، كاين اللي عطاه 6130 ريال. الله يسخركم كلهم سنين حليب ياك اخويا؟ كاين اللي اثنين. الله يسخر اخويا. كنتوجدوا في خميس عين توجدات المليح، كاين تيدخل لها المليح، تيدخل لها المليح مزيان. اللي بغى يشري الغلم ديال لانوك، هذه راه الغلم ديال لانوك مزيانه عالية والمليحه. الله يسخر لكم اخويا، الله يجيب الناس ديال الفقيه صالح هذا خوتي. ممكن تعطيني شي نميره ديالك اخويا؟ ربما يتصل بك شي واحد لا بغى شي حاجة. كاين الناس ما كيساليوش، ربما تيبغيو النماري ويتصلوا. ها 06 37 86 70 74. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب التيسير. اتصل بك شي واحد، الله يجيب العموم. الله يعاونك. شنو عطاوك في هاد النعيشه سامي؟ اخويا عطاونا راه 54000 ريال. عندهم الذكورة ياك؟ ثلاثة ذكوره انتو. الله يسخر لك عم، الله يجيب التيسير. 54 وليداتهم ما شاء الله، الله يسخر. لا الفن كاين، الفن اي صغارات السن ديالهم صغارات ياك؟ اي صغارات؟ حدا اللي جامعه، حدا اللي جامعه، رباعيين وسداسيين ياك؟ الله يسخر العموم، الله يجيب التيسير. مزيانين على الله، ما عطاوك فيهم. الله يسخر، الله يجيب التيسير. وهاد الجديوي لاروي 24. الله يسخر اخويا، صافي 24. الله يسخر اخويا، الله يجيب. تجي تشوفوا معنا شي معيزات ملاح، عندك شي المليح، الزين كاين والمليح كاين. الله يسخر اخويا، الله يجيب التيسير. المليح كاين اخويا، عندك داك المليح وعندك الزين تبارك الله. الله يسخر اخويا، اللهم بارك وزيد في ذلك. الله يسخر لك اخويا، الله يسخر. اش عطاوك في هذا الخير اخويا؟ اخويا عطاوني 87 في الثلاثة. 87. الله يسخر اخويا. الوحدة عرفت عطاوك 87 في الوحدة. شحال قلتي لهم الثمن ديالهم؟ اخويا 120 هادو. 120. الله يسخر اخويا، الله يسخر. السنات الصغار يعني الجموع الاول. سداسيات. الله يسخر. وحده يمكن لي جموع. هذيك جامعه، هذه سداسيات. الله يسخر. هذيك سداسيات. الله يجيب التيسير. الله يبارك اخويا، الله يسخر اخويا، اللهم بارك. الله يسخر. ما عندهم لا وليدات لا والو، الضراب كاين، الضراب كاين، الضراب كلهم تيحلبوا. هذيك دارها. الله يسخر اخويا. هذيك مولا الذكر شحال عطاوك فيها اخويا؟ عطاوني فيها 68 قطعتها. الله يسخر. عطيني شي رقم التليفون ديالك اخويا. 06 58 97 57 60. الله يسخر لك اخويا، المليح كاين. الله يسخر لكم تبارك الله عليكم. ما عندي ما نسالكم تبارك الله عليكم، الله يجيب لكم التيسير. ما شاء الله. لا المليح والله العظيم من المليح اخوتي، راه الله يجيب لكم التيسير اخويا، الله يسخر. اش عطاوك هاد الجديوه المرضي؟ 24,000 ريال. الله يسخر اخويا. فين هو صاحبنا؟ ما كاينش السي احمد. الله يسخر اخويا. الله يسخر اخويا، الله يسخر. العموم السلام عليكم. شحال عطاوك ديك الجديوه عمي؟ 40000 ريال. الله يسخر. وشحال تقول فيها الثمن؟ نقول فيها 50. 50000. عندها نتيوه، عندها ذكر ما شاء الله، عندها ذكر ومكسبه دار على ولدها. الله يسخر على العموم. عطاوها الله يجيب التيسير، اللهم بارك. كنتواجدوا في خميس عين توجطات، المليح كاين والزين كاين. خويا السلام عليكم، الرايس الله يعاونك. شحال عطاوك في هاد المعيزات اخويا؟ 47. عندهم واحد. الله يسخر. ذكور ولا نتاوي؟ نتوات. الله يسخر لك اخويا، الله يجيب التيسير. واحد. اللهم بارك. الله يسخر اخويا الجامع. نتواجدوا في خميس عين توجطات، الله يجيب التيسير للجميع. شحال عطاوك اخويا في هاد المعيزه هادي؟ هاد الحمراء هادي؟ هاد الحمراء. هذيك تباعت اخويا. مبيوعه. الله يسخر. شحال عطاوك فيهم اخويا هادو؟ 24. هي ولدها ولا غير بوحديتها؟ هي ولدها ودارها. الله يسخر، الله يسخر اخويا. الله يجيب التيسير. معيزه مزيانه هادي. دارة هادي؟ دارة. الله يسخر اخويا، الله يعمرها دار. شحال عطاوكم اخويا في هاد العنزة؟ شحال عطاوكم؟ عاد دخلتوا. الله يسخر لكم اخويا، الله يجيب لكم التيسير. تتواجدوا خميس عين توجطات، الله يجيب لكم التيسير اخويا. كنشكركم بزاف على المتابعة، ونتلاقاو في فيديو قادم. ديروا لنا شي commentaire زوين اخوتي، والله يجيب التيسير للجميع. اش عطاوك داك الجدي اخويا؟ خويا الحبيب شحال عطاوك داك الجدي؟ صاحبي ازعر شحال عطاوك هاد الجدي؟ هذا عطاوني فيه 42000. يا سنين الحليب ياك؟ هذا عاد جابو خويا تيقول فيه 42. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، وتشكركم بزاف بزاف اخوتي، وديروا لنا شي commentaire زوين اخوتي، ديروا لنا partage، الله يسهل عليكم اخوتي، عاونونا شوية راه حنا كنضربوا تماره اخوتي، الله يجيب التيسير للجميع اخوتي، راه حنا كنضربوا تماره وكنمشيو للسويقات، راه الانسان الله تشكركم بزاف، الله يعاونكم اخوتي. السلام عليكم.